السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا متتبعي القناة، كنرحب بكم معايا مجددا فيديو جديد اليوم إن شاء الله. اليوم إن شاء الله بغيت نشارك معكم بروسبون، ونشارك معكم طريقة الاستعمال ديالو، ونشارك معكم شكون هما الناس اللي غادي يقدروا ياخذوا هذا الشراب اولا هذا السيرو، بحكم بان بزاف البنات دخلوا عندي الواتساب وكيسولوني على طريقة الاستعمال ديال بروسبون. على بركة الله غادي نبداو اليوم إن شاء الله. كيف ما كتشوفوا فهاد بروسبون هو واحد الشراب اولا واحد السيرو ديال لاتشو اولا ديال السعال اولا ديال الكحبه اللي كتكون، يعني الكحبه اللي كتكون عامره، الكحبه اللي كيكونوا فيها تشنجات، وبطبيعه الحال كيخفف لنا شويه ديال السعال. هذا يمكن يستعملوه الناس الكبار والوليدات الصغار بطبيعه الحال. كتبقى الفرق هي يعني الطريقه او التريتمون كيفاش غادي ناخذوه. كيف ما قلت لكم هذا يقدروا ياخذوه الناس الكبار اللي عندهم امراض السكري، لان هذا الشراب سون سكر، ما فيش سكر وما فيش الكحول يعني بدون كحول، وما فيش كذلك سون كولورون يعني ما فيش حتى هذوك الملونات. يعني هاد الدواء البنات بزاف اللي كيسولوني عليه بزاف. علاش؟ حيت بعض الخطرات هاد بروسبون كيطيح غيبتور وكيبقاو يسولوا على ليكيفالون ديالو. ليكيفالون ديالو البنات راه ما كاينش، سورتو ما كاينش بهذاك الثمن. راه كاينين دي سيرو بحال فيتوبوليس او لا سيرويات اخرين، ولكن كيكون الثمن ديالهم شويه طالع، كيكون داير تقريبا 75 درهم 78 درهم او لا 80 درهم. هاد بروسبون هو الوحيد اللي كيدير كيف ما كتشوفوا، هو الثمن ديالو كيدير 30 درهم، فهو الوحيد اللي رخيص في الثمن وفعال. يعني راه فعال دقه بطله كيف ما كنقولوا. هذا الشراب كناخذوا فيه واحد التريتمون مده ديال اسبوع. الا كانت بطبيعه الحال ملي كتكون لاتو اولا ملي كتكون الكحبه، تقدر تكون الكحبه ما فيهاش يعني ما مرافقاش معها السخانه، يعني ما كايناش السخانه، اولا كتكون لاتو كتكون الكحبه وكتكون معها السخانه، وكتكون هذيك الكحبه اللي كتكون عامره. سورتو بالنسبه للوليدات اللي ما كيقدروش يتنفسوا، كيكون عندهم حتى داك الصفار في الصدر ديالهم، وكتكون السخانه، وكيكون عندهم هذاك الكولمونازال يعني كيكون النويف ديالهم عامر. فهنا الا كانت سخانه يعني واحد 3 ايام 4 ايام ما كتهبطش السخانه، واخا كتاخذ مثلا باراسيتامول او لا كتاخذ ليبوبروفين، فهنا ضروري خاصنا ناخذوا واحد لونتيبيوتيك اللي غيحيد لينا هذيك لانفيكسيون، لان السخانه كتكون واحد العلامه كتعطيها لينا، كتكون لانفيكسيون. سيرتو السخانه اللي كتبقى حتى 3 جوغ وانت كتعطي في التريتمون ديالها وهي ما كتهبطش، خصنا نعرفوا هنا بان كتكون واحد هذيك السخانه غير علامه. خصنا ناخذوا واحد لونتيبيوتيك، سواء ناخذوا لاموكسيسيلين بوحدها، او لا سواء ناخذوا لاموكسيسيلين ولا سيدكلافيلانيك بحال الشكل تاع اوغمونتان كلافيلان زاموكس، او لا ناخذوا لازيتروميسين بحال لي سيرو اللي فيهم لازيتروميسين بحال ازيكس. كناخذوا فيه غير واحد مره واحده في النهار، يعني كيكون فيه تريتمون ديال 3 جوغ. هذه بالنسبه ملي كتكون عندنا انفيكسيون. اما اغلبيه دابا الوليدات مع هذا الجو شويه كيتبدل، وكتكون الشتا شويه يعني كيف ما كنعرفوا بحال كيدوزوا عندنا واحد 4 الفصول في نهار واحد. هنا كيكون الوليد كيكحب، ما كتكون فيه لا سخانه لا والو، كتكون غير الكحبه. يقدر يكحب النهار كله. هنا يمكن لكم تستعملوا لوليداتكم هاد بروسبون. كنعطيهم واحد الكويير 3 المرات في النهار، يعني كويير في الصباح من مورا الفطور، وكويير في الغداء من مورا الفطور، وكويير في العشاء من مورا الغداء، وكويير من مورا العشاء، يعني 3 المرات في النهار. واكيد كنعطيوهم الماء، يعني ما نساوش في الماء، وهذا هو الخطا اللي كيديروا السيدات بزاف فصل ديال الشتاء ما كيعطيوش لوليداتهم الماء. ضروري خاصنا نشربوهم الماء، تعطيوهم الماء مزيان. وفي حاله الا دخل الفراش وبقى كتحسوا به كيكحب، يمكن لكم تزيدوهم واحد الكويير يعني حتى كيدخل الفراش. بحال كنوليو نعطيوهم واحد 4 ديال لي كويير في النهار. ما تخافوش منه البنات، راه ما عنده حتى اعراض جانبيه، ما تخافوا من حتى شي حاجه. يمكن لكم تستعملوا هاد بروسبون يعني وانتم مرتاحين تعطيو لوليداتكم. الا كنتو غادي تاخذوا التريتمون، انا دابا كنعطيكم بزاف ديال لي تريتمون، نتوما كتشوفوا شنو على حساب الحاله ديال وليداتكم. الا كنتو غادي ديروا وليداتكم مثلا بحال كوكليسيدال، سواء كوكليسيدال نوريسون اولا كوكليسيدال اونفون، الا كنتو غديروا لهم قويلب، فنتوما ما كتعطيوهمش هذيك لا كويير فاش كيدخلوا للفراش. يعني كنديروا لهم غير سيبو صافي، كنديروا لهم غير قويلب صافي. وهاد بروسبون كنعطيوه لهم واحد 3 المرات في النهار. شوفوا بالنسبه دابا هاد التريتمون عطيتو لكم بالنسبه للوليدات اللي عندهم تقريبا من 6 سنين حتى ل 9 سنين. غادي نشوفوا لا دوز اللي غادي نعطيو من 6 حتى ل 5 سنين، يعني من العام حتى ل 5 سنين. فاحنا غنعطيهم واحد الكويير 3 المرات في النهار، لا غير غنعطيهم وحده في الصباح وحده في 12 وحده في الليل. ما غاديش نزيدوهم هذيك المعلقه اللي نورمالمون غنزيدوها للوليدات اللي من يعني من 6 سنين حتى ل 9 سنين.
الو قلنا من 6 سنين حتى ل 9 سنين غادي نقدروا نعطيهم معلقه حتى 2 معالق 3 المرات في النهار، ونزيدوهم كويار فاش يدخلوا للفراش. عندك الوليدات اللي عندهم من عام حتى ل 5 سنين غادي نعطيهم معلقه وحده اولا كويار وحده 3 المرات في النهار. ودائما كنعاود ناكد عطيوهم الماء، وكنعاود ناكد الا كانت فيهم السخانه ما كتهبطش ليهم غادي تعطيهم اونتيبيوتيك. بالنسبه للوليدات اللي عندهم هذاك التصفار في الكرش في الصدر ديالهم واخا كياخذوا التريتمون، عاونوهم بليكورتيكويد، يا اما تعاونوهم بسيليستان غوت اولا بيتاستان غوت. هذوك النقيطات اللي كنعطيوهم مثلا 5 نقيطات من مورا الفطور مده ديال 5 ايام، فحتى هذاك كينفس ليهم يعني ما كيبقاش عندهم هذاك التصفار. هاد السيرو كذلك نقدروا نعطيوه بالنسبه لي نوريسون، يعني اللي زايدين اللي عندهم قل من عام فيمكن لينا نستعملوهم. غنعطيهم يا اما كويار وحده في النهار اولا 2 كويار في النهار، ولكن غتكون متباعده. غنعطيو واحد الكويار بطبيعه الحال، الكويار ما يكونوش عامرين بالنسبه لي نوريسون، نعطيهم واحد الكويار صغيره في الصباح ووحده في الليل. هذه على حساب يعني الا كان هذاك النوفوني اولا هذاك نوريسون اولا هذاك الرضيع عنده من الزياده ديالو حتى ل 6 موا غنعطيو غير معلقه وحده. الا كان عنده من 6 شهور حتى تقريبا عام فغنعطيو معلقه في الصباح ومعلقه في الليل. هذه هي طريقه الاستعمال. لا غير كيف ما قلت لكم بالنسبه للناس اللي هما ديابيتيك اولا عندهم السكر فيمكن لهم ياخذوا هاد بروسبون، ما يخافوا من حتى شي حاجه لانه سون سكر، ما فيهش السكر ما فيهش الحلاوه بصفه نهائيه. بالنسبه للبنات اللي يعني جاوني في بزاف ديال لي كومونتير ماشي غير على بروسبون، على بزاف ديال الادويه بالنسبه للسيرو شحال نقدروا نخليو عندنا. فانا كنقول لكم مثلا هاد السيرو عنده لا دات ديالو غيسالي في لو 7 شهر 7 2025 ياك هانتوما كيف ما كتشوفوا. ولكن انا اون فوا كنفتح هذاك السيرو اولا هذاك الشراب لا راسي نورمال. انا ملي غندير لولدي هذاك التريتمون ديال اسبوع راه ما غيبقى فيه والو. الا بقات شي حاجه كتسدي القرعه مزيان كتكتبي لا دات وقتاش حليتيه كتحسبي شهر، يعني شهر نورمالمون كنحيدو شهر ما كيبقاش يخدم ليفي ديالو. غادي تقولوا لي لي زونتيبيوتيك راه ديجا فاش كنخلطوهم راه يلا كيديونا 4 ايام 5 ايام، وحنا لونتيبيوتيك خصنا نديروه 8 ايام. يعني كنصدقوا ناخذوا 2 ديال لي فلاكون يلا يا واخا يبقى لك لونتيبيوتيك غادا ترميه. لونتيبيوتيك كيبقى ليفي ديالو 8 ايام من بعد كتحيديه. حتى لي زونتيستامينيك حتى لا اونتي سباسموديك ديال المصرانو دابا نشاركوا معكم حتى هو راه كيكون غير 8 ايام وكيتحيد. علاش؟ حيت كنخلطوه بالماء. اما هاد لي سيرو بحال هكا سوا بروسبون سوا غيناتيول سوا برونكاتيول فكيبقى شهر ملي كنفتحوه. اما الا كانت عندك بحال هكا ما مفتوحش راه بطبيعه الحال انت ما قصتيش السيرو ما حليتي ما والو، راه غادي يبقى عندك واحد المده ديال يعني حتى الوقيته اللي غتحتاجيه او حتى لهاد لا دات بحال هادي شهر 7 2025 عادي يمكن لك يعني تحيدي كيكون تبيريما. اما مادام انت ما فتحتيش راه كيبقى مزيان. انا غير هذه بين قوسين بزاف الاخوات اللي كيسولوني عليها وكيسولوني على يعني كل حاجه شحال كتبقى يعني شحال كتبقى صالحه. كيف ما قلت لكم فهاد بروسبون نعاودوا نهضروا عليه. فهاد بروسبون هو ميكوليتيك يعني كيسولاجي لا تو، كيحيد لنا هذيك لانفيكسيون اللي كتكون يعني كيخفف لينا هذاك السعال وكيحيد لنا هذاك التشنج، فهو مضاد ديال التشنج. غادي نستعملوه يعني مده ديال اسبوع. وكيف ما قلت لكم البنات راه مزيان التريتمون ديالو مخير. كيف ما نعاود نقولها لكم الماء ضروري تعطيوه لوليداتكم. والا كانت لا فيفر يعني الا كانت الحراره ضروري نعطيوهم الباراسيتامول. الا ما قدرتش لنا الباراسيتامول غادي نعطيوهم لونتيبيوتيك. فهذا هو يعني الفيديو اللي بغيت نشاركو معكم. بروسبون دايره يعني بزاف السيدات كيقلبوا عليه في لي فارماسي وكيبغيو يعرفوا طريقه الاستعمال كيبغيو يسولوا، فانا جاوبتكم عليه. الثمن ديالو راه 30 درهم وبطبيعه الحال كاين في اي فارماسي تمشيو تسولوا راه تلقاوها. الا هو في هذا الوقيته راه كيكون غير بتور، في هذا الوقيته كيطيح غير بتور. يعني ملي كتكون الشتا كثيره وكيبدا الجو كيتبدل كيقلال ما كيبقاش بزاف. غنتمنى البنات الفيديو ينال الرضا ديالكم. شكرا الناس اللي كيتفاعلوا، شكرا الناس اللي كيخليو لنا لي لايك. نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي والسلام عليكم.